قارة أنتاركتيكا وأين تقع؟ من أين جاءت هذه التسمية؟ وإلى أي حقبة تاريخية تمتد جذور المعرفة البشرية لهذه القارة؟ ما هي حقيقة خرائط البحار التركي الرايسبيري التي قلبت المفاهيم التاريخية الجغرافية رأساً على عقب؟ ماذا عن ألمانيا النازية وهروب هتلر إلى أنتاركتيكا؟ كل هذا وغيره من النظريات والأقاويل عن القارة القطبية الجنوبية أنتاركتيكا ستعرفونه في فيلمنا الوثائقي. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. القارة القطبية الجنوبية التي تعرف أيضاً باسم أنتاركتيكا هي قارة تقع في أقصى جنوب الكرة الأرضية ضمن المنطقة القطبية الجنوبية، وهي جغرافياً تحتوي على القطب الجنوبي، حيث يقع معظمها ضمن الدائرة القطبية الجنوبية المحاطة بالمحيط المتجمد الجنوبي. تقدر مساحتها ب14 مليون كيلومتر مربع، ما يجعلها خامس أكبر القارات، إذ يقدر حجمها بضعف حجم قارة أستراليا. أنتاركتيكا هي أكثر القارات برودة وجفافا ورياحا، يغطي الثلج ما نسبته 98% تقريبا من مساحتها، بمتوسط سماكة 1900 متر، إذ إنه يغطي جميع مناطق القارة باستثناء أقصى شمال شبه الجزيرة القطبية الجنوبية. تستأثر القارة بنحو 90% من الغطاء الجليدي في العالم، وهذا يعني أنها تستأثر ب70% من المياه العذبة في العالم. ومع فرط ذوبان الغطاء الجليدي للقارة، فمن شأن هذا أن يرفع منسوب مياه البحر حوالي 60 مترا في معظم المناطق الداخلية للقارة. جاءت تسمية أنتاركتيكا من اللغة اليونانية، إذ تجمع غالبية المصادر على أن أول من أشار لوجود القارة القطبية الجنوبية هم اليونانيون. كانوا يعتقدون بأن الأرض على شكل كرة متناظرة، ما يقتضي الحاجة إلى وجود نقطة توازن مناظرة من الناحية الأخرى لخط الاستواء. اشتق هذا الاسم من كلمتين يونانيتين هما أنتي التي تفيد المقابل أو الضد، وأركتوس التي تعني الدب، إشارة إلى المجموعة النجمية المعروفة باسم الدب الأكبر في منطقة القطب الشمالي. تشير التسمية إلى المنطقة القطبية الجنوبية للأرض المقابلة للمنطقة القطبية الشمالية. كان العالم اليوناني بطليموس مقتنعا بوجود هذه القارة لحد جزمه بأن هذه الأراضي مسكونة ومزروعة، لكنها بقيت في معزل عن العالم بسبب سلسلة الجبال صعبة الاختراق تسكنها الوحوش من وجهة نظره. تاريخ اكتشاف أنتاركتيكا. إلى الآن لا يوجد ثمة دليل ملموس على وجود سكان أصليين في أنتاركتيكا، وليس هناك ما يشير إلى التواجد البشري في هذه المنطقة الجغرافية من العالم حتى القرن التاسع عشر. في عام 1820 كان جون ديفوس أول شخص تطأ قدماه هذه المنطقة، وهو قائد إحدى مراكب صيد الفقمة في عام 1821، وبعد ذلك توالت الرحلات الاستكشافية. في 14 من ديسمبر كانون الأول سنة 1911 وصلت أولى البعثات إلى القطب الجنوبي. كانت فرقة استكشاف نرويجية بقيادة روال أموندسن الذي وصل لمركز القارة المتجمدة، وبعد شهر وصلت البعثة البريطانية بقيادة روبرت سكوت التي توفي جميع من فيها في طريق عودتهم. في سنة 1928 قام الأدميرال الأمريكي ريتشارد إيفلين بيرد بقيادة رحلات استكشافية إلى القطب الشمالي والقطب الجنوبي بمساعدة الأسطول البحري الأمريكي، ثم سافر باستخدام الطائرة، وقال أنه استكشف أراضٍ خضراء تقع وراء القطب الجنوبي، وقال أنها تشبه نيوزيلندا في المناخ، ثم انتهت رحلاته عام 1957. تخضع القارة لمعاهدة دولية تعرف باسم معاهدة أنتاركتيكا التي أبرمت عام 1959، وتقضي بألا تكون الرحلات الاستكشافية أو الذهاب إلى تلك المنطقة بشكل عام حكرا على دولة دون أخرى. نظريات وأسرار لا يعرفها الكثير عن قارة أنتاركتيكا. الشذوذ الغامض تحت الجليد.
يعتقد العلماء أن هناك شيئاً ما قابعاً ومخفياً تحت جليد أنتاركتيكا يمكن أن يغير فهمنا للتاريخ، إذ إن هناك شذوذاً ضخماً وغريباً يكمن تحت النفايات المتجمدة لمنطقة تسمى ويكسلاند، وتبلغ مساحتها 151 ميلاً مربعاً بعمق يصل إلى 2700 متر كحد أدنى. ويسود الاعتقاد بأنه ثمة بقايا كويكب ضخم ربما هو الذي أدى إلى انقراض الديناصورات في العصر البرمي الترياسي، والذي أسفر عن انقراض 96% من مخلوقات البحار على الأرض، وما يصل إلى 70% من الكائنات الفقارية التي تعيش على اليابسة. ومع ذلك فإن بعض العقول أرادت أن تفسر هذا الشذوذ بنظرية المؤامرة، باعتقادهم بأن هناك قاعدة فضائية ضخمة في ذلك المكان، أو بوابة لعالم غامض يسمى بالأرض المجوفة. بينما اعتقد البعض أن هذا الشيء هو قواعد سرية للنازيين في القارة القطبية الجنوبية خلال الحرب العالمية الثانية. وقد تم اكتشاف هذا الشذوذ في ويكسلاند لأول مرة في عام 2006، عندما رصدت الأقمار الصناعية لناسا وجود شيء ضخم يظهر في منتصف حفرة على امتداد 300 ميل. وحتى اليوم ليس لدى العلماء أي فكرة أو طريقة لاكتشاف ما هو مدفون هناك عميقا في هذا الجرف الجليدي السميك. نظرية النزوح القشري والأرض المفقودة. من الشائعات والنظريات حول أنتاركتيكا هي وجود مدينة مخفية كانت في القطب الجنوبي، وهذه النظرية بدأت تظهر منذ سنوات وشغلت بال الكثير من العلماء، حيث ادعى بعض الباحثين أن القارة المتجمدة كانت تحتضن مدينة أسطورية كأطلانتس المفقودة منذ زمن بعيد. ويذهب أنصار تلك النظرية إلى أنه كانت هناك حضارة قديمة في أنتاركتيكا في الوقت الذي كانت فيه القارة خالية من الجليد، وأن تلك الحضارة القديمة يمكن أن تكون أطلانتس المفقودة التي تحدث عنها الفيلسوف اليوناني أفلاطون لأول مرة عام 360 قبل الميلاد، حيث كانت هناك تكهنات منذ فترة طويلة عن موقع المدينة الأسطورية المفقودة، والتي يعتقد أنها كانت بالقرب من جزيرة سانتورين اليونانية. وتزعم النظرية التي تسمى بالنزوح القشري، أي حدوث حركات في القشرة الأرضية، أن أجزاء كبيرة من أنتاركتيكا كانت خالية من الجليد منذ 12,000 سنة، وكان بإمكان الناس أن يعيشوا هناك في ذلك الوقت. وتزعم تلك النظرية أن المجتمع البشري في أنتاركتيكا قد بدأ من عصور ما قبل التاريخ، ووصل إلى نهايته مع العصر الجليدي الأخير الذي تسبب في تجميد القارة. تلك المدينة السرية في أنتاركتيكا تم تأكيد وجودها من قبل خريطة قديمة تسمى بيري رايس، سنتحدث عنها لاحقا، والتي أظهرت ساحل أنتاركتيكا قبل مئات السنين من اكتشافه، ولكن كثيرا من العلماء استنكروا هذا. وما زاد الأمر تأكيدا لتلك النظرية ما التقطته جوجل إيرث من صور أظهرت ما يبدو كمستوطنة بشرية تحت الجليد، تظهر بشكل قبة على شكل بيضاوي تصل إلى 400 قدم 121 مترا. ولكن يعتقد البعض أن ذلك التكوين ربما كان نتيجة ظاهرة طبيعية تشكلت بفعل الرياح القوية والجليد وسقوط الثلوج بكثافة لعدة سنوات. ولكن الغريب أن هذا التكوين من الصعب أن يكون بشكل بيضاوي، وقد عادت تلك النظرية التي تعتقد بوجود حضارة قديمة في أنتاركتيكا للظهور بعد ظهور صورة أخرى من خرائط جوجل توضح وجود هيكل هرمي وسط سهول التندرا المتجمدة في القارة القطبية الجنوبية، مما جعل المناصرين لتلك النظرية يؤكدون وجود حضارة بشرية عاشت في المنطقة وقامت ببناء هذا الهيكل الهرمي. ألمانيا النازية في أنتاركتيكا. يزعم البعض أن هتلر وقواته الألمانية قد عرفوا بوجود آثار المدينة المفقودة في القارة القطبية الجنوبية، وجعل منها قاعدة نازية سرية، وأن الألمان قد ادعوا أن أنتاركتيكا هي أرض ألمانية وأرسلوا بعثة استكشافية إلى هناك، ثم قاموا بتخطيط المنطقة واكتشفوا شبكة من الأنهار والكهوف. قاموا ببناء قاعدة كبيرة هناك، ويفترض البعض أن تلك القاعدة هي موطن للنازيين والمتنورين حتى الآن. خريطة البحر التركي بيري رايس. بيري رايس أو الرايس بيري اسمه الكامل أحمد محي الدين بيري،
وريس هو اللقب العربي الذي يطلقه العثمانيون على القادة البحريين. حدثت المفاجأة الكبرى التي أدهشت العالم في عام 1929 على إثر اكتشاف مجموعة نادرة لخرائط ملاحية تعود للقرن السادس عشر. عثر على هذه الخريطة العتيقة والفريدة في قصر توبكابي، أكبر القصور العثمانية في إسطنبول، وقد غير اكتشافها المفاهيم الجغرافية والتاريخية رأسا على عقب. فقد كانت الخرائط متكاملة الملامح، دقيقة التفاصيل، صحيحة الأبعاد، واضحة الخطوط. رسمت في الحقبة التي عاش فيها كولومبوس، لكنها تناولت أماكن لم يصل إليها كولومبوس، واشتملت على السواحل الشرقية للقارتين الأمريكيتين الشمالية والجنوبية، والسواحل الغربية لقارة أفريقيا، والسواحل الشمالية للقارة القطبية الجنوبية. وبلغت درجة الدقة إلى التطابق المثالي بين السواحل المرسومة في القرن السادس عشر المثبتة على تلك الخرائط وبين الصور التي تم التقاطها بالأقمار الصناعية. أظهرت خرائط الريس بيري القارة القطبية الجنوبية وهي خالية من غطائها الجليدي، ولم تعرف حدودها الترابية إلا متأخرا في عام 1959 بفضل استخدام أدوات تقليدية متطورة في حينها. ولذلك كانت الدهشة التي تحولت إلى سؤال يؤرق المختصين مفاده: كيف تمكن القائد البحري العثماني أحمد محي الدين بيري الشهير بالريس بيري من معرفة حدود القارة القطبية بين القرنين الخامس عشر والسادس عشر؟ والجدير بالذكر أن خريطة الريس بيري المحفوظة في الوقت الراهن داخل مكتبة قصر توبكابي في إسطنبول قد وضعت بعد 21 عاما من اكتشاف كولومبوس للعالم الجديد. ويؤكد بعض الخبراء أنها أنجزت بالاستعانة بمصادر مختلفة بما في ذلك الأكثر قدما، في حين بيري نفسه يصف هذه الوثيقة الجغرافية بأنها خريطة العالم أيام الإسكندر الأكبر في القرن السادس قبل الميلاد. هتلر والهروب إلى قارة أنتاركتيكا. ظهرت الكثير من الأساطير حول أرض شوابيا الجديدة والمستعمرة الألمانية في أنتاركتيكا، فذهب البعض إلى ما يسمى بأسطورة نيو برلين أو برلين الجديدة، التي تتحدث عن أن النازية قامت بإنشاء مدينة تحت الجليد هناك هرب إليها قادتهم بعد الهزيمة. وينفي البعض قصة انتحار هتلر، ويظنون أن هتلر هرب إلى الأرجنتين ومن ثم إلى أنتاركتيكا، حيث يظنون أنه استعاد مهنته كرسام. رواية هرب هتلر تم استيحاؤها من تقارير المخابرات السوفياتية التي أعلنت عن هرب هتلر إلى الأرجنتين، إلى أن فقدت آثاره المزعومة عام 1950. ما يدعم هذا القول هو تغير الرواية السوفياتية بعد وفاة ستالين في عام 1953، حيث تغيرت السياسة السوفياتية، وبدأت موسكو تؤيد الرواية القائلة بأن هتلر توفي منتحرا في مخبئه في برلين في 3 أبريل عام 1945. فتراجع عندها السوفيات عن ادعاءاتهم وتقبلوا رواية الحلفاء، وتنحو أسطورة ثانية إلى التحدث عن نيو برلين ككيان قائم. يتحدث بعضهم عن عدد سكان يقارب 2,000,000 من علماء الجيولوجيا والصناعة والفضاء والزراعة والجينات. وتتتابع الأسطورة إلى الحديث عن شكلين محتملين لعلاقة المدينة المزعومة بالولايات المتحدة الأمريكية. فالبعض يتحدث عن أن الأميرال ريتشارد بيرد المستكشف الأمريكي عقد مع مسؤول المستعمرة النازية عام 1947 تفاهما يقضي بالاعتراف السري بها وتزويدها بالصادرات الصناعية وغيرها. والبعض الآخر يرى أن العلاقة بين الطرفين كانت سيئة، فجرد الأمريكيون حملة عسكرية سرية دمرت المدينة المستوطنة المزعومة تحت الجليد. وتتضمن أساطير أخرى أحاديثا كثيرة عن عالم الفضاء والقدرة النازية فيه. تبقى قارة أنتاركتيكا مثارا للفضول، خصوصا إن الدول التي لها مناطق نفوذ في تلك القارة ومراكز أبحاث علمية لا تفصح بالكثير عن حقيقة ما يدور هناك وعن طبيعة الأبحاث التي يتم إجراؤها وسط الأرض.